في حياتنا بناخد قرارات في لحظة، وبعد سنين بنفوق ونقول لنفسنا كنت بفكر إزاي؟ القصة اللي هحكيها لكم النهاردة عن راجل طلق مراته اللي كانت بتحبه عشان كلمة من أمه، ولما اتجوز تاني اكتشف إنه خسر حياته كلها. أهلاً يا أحبابي، القصة دي بعتلي إياها راجل صوته كان متكسر. قال لي يا ريت تحكيها عشان كل راجل ما يعملش زيي، وكل ست تعرف إن في رجالة بتندم بس بعد فوات الأوان. غيرت الأسامي وخلونا نسمي بطل القصة عمرو. عمرو شاب في ال30، اتجوز من سارة، بنت بسيطة حلال من خطبة 6 شهور وفرح. سارة كانت ست بمعنى الكلمة، بتحب جوزها، بتحترم بيتها، بتتعب في كل حاجة وبتطلب القليل. عمرو كان بيحبها، بس أمه كانت ست متسلطة، ما حبتش الجوازة من الأول. أم عمرو كل أسبوع تيجي بيت ابنها، تفتش وتنتقد. الأكل ده ما يصلحش لابني، البيت مش نظيف، البنت دي مش لمستوى ابني. سارة كانت بتحاول، بتعمل اللي عليها وأكتر، بس ما كانتش ترضي حماتها أبداً. في يوم أم عمرو جت بيت ابنها وقعدت معاه في الصالة. سارة كانت في المطبخ. أم عمرو قالت يا عمرو، أنا معدتش قادرة على البنت دي، هي مش بتسمع كلامي ولا بتقدرني ولا بتعرف إن أنا أمك. طلقها وأنا هجيب لك بنت أحسن منها بكتير. عمرو اتصدم. يا أمي، سارة ما عملتش حاجة، بحبها ومراتي، إزاي أطلقها؟ أم عمرو قامت. لأ، مش هتطلقها. تمام، أنا دعيت عليك، ربنا ما يفرحك معاها. أنا أمك، وكلمة الأم ما بتقعش على الأرض. ومشت. عمرو قعد في الصالة. سارة خرجت من المطبخ، سألته مالك يا حبيبي؟ هو ما ردش. فاتت أيام. عمرو صدق إن أمه لو مرضتش هتدعي عليه. وفي يوم راح وقال لها يا سارة، أمي مش راضية وأنا خايف من دعوتها. أسفة يا حبيبتي، أنا هطلقك. سارة ما اعترضتش، بصت في عينه وقالت بهدوء يا عمرو، أنا كنت بحبك، ما تخافش، أنا ما هدعي عليك، بس ربنا عادل وكل واحد بياخد جزاؤه. ومشيت. بعد شهرين أم عمرو جابت بنت اسمها ميرنا. بنت عيلتها كبيرة، متعلمة ومتربية كويس. دي مراتك المناسبة. عمرو ما كانش متحمس، لكن عشان يرضي أمه اتجوزها. من أول شهر ميرنا
طلعت غير اللي قالت عليها أمه. مش بطبخ، مش بقعد في البيت كتير، مش هخدم حماتي. البيت ده ضيق، عايزة شقة في كومباوند. العربية بتاعتك ما تليقش بيا. أم عمرو قعدت تحاول معاها. يا ميرنا، ابني راجل بسيط ميسور، مش غني. ميرنا كانت بترد بقشد: يا حاجة، أنا مش جاية أعيش حياة بسيطة، أنا متعودة على مستوى تاني. فاتت سنة، ميرنا طلعت لعمرو كل عيوبها، ومن غير ما تستأذنه طلعت تشتغل في شركة، وقعدت تخرج صبح ومسا. عمرو قعد لوحده في البيت. أمه كل لما يحكي لها تقول له: يا ابني اصبر، دي مراتك، مش هينفع تطلقها مرة تانية. في يوم عمرو كان ماشي في الشارع، لقى صاحبه القديم، سلمه، وفي الكلام الصاحب قال له: يا عمرو، سارة اتجوزت من كام شهر راجل دكتور طيب جدا، ربنا عوضها خير. عمرو حس بحاجة في قلبه. بتعيش فين؟ سأل. في حي راقي، هي وجوزها، وعندها بنت اسمها آية. عمرو راح بيته، دخل أوضته وقعد على السرير. فضل ساعة يفكر. سارة اللي طلقها دلوقتي مبسوطة، عندها بيت، عندها ابنة، عندها راجل بيقدرها، وهو في بيت ضيق مع مراه بتطلب اللي يفوق قدراته ومش بتحبه أصلا. راح لأمه قال لها: يا أمي، أنا خسرت سارة بسببك، طلقتها عشان دعوتك، ودلوقتي بعيش أبشع حياة. أم عمرو اعتذرت: يا ابني، أنا غلطت، ما كنتش لازم أتدخل في بيتك. سارة كانت بنت طيبة، وأنا كنت قاسية معاها، ولو كانت رجعت كنت هبوس إيدها. عمرو قعد يعيط، لكن دلوقتي هي مع راجل بيخاف عليها، وأنا مع ست ما بتعرفش معنى البيت. عمرو اتطلق من ميرنا بعد ما اكتشف إنها كانت بتخونه مع زميل في شغلها. فاتت 5 سنين، عمرو لسه لوحده، ما اتجوزش وما بقاش يثق في نفسه ولا في حد. يا جماعة، ربنا قال في كتابه العزيز: وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ربنا قال يمكن تكرهوا حاجة وفيها خير كتير. عمرو أمه قالت له إن سارة مش كويسة، فصدقها وطلقها. ولو كان فكر بنفسه، ولو كان عرف إن مراته كانت كنز، ما كانش هيخسرها. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الدين، فليتق الله في النصف الباقي. الزوجة نصف الدين، مش لعبة بنطلقها ونتجوز تانية وكأن محدش حصل له حاجة. ويا سامحينا، الأم ما المفروضش تتدخل في بيت ابنها، ولا تأمره يطلق مراته، ولا تخوفه من دعوتها. الأم ربتنا عشان نعيش حياتنا، مش عشان نفضل في حضنها للأبد.
يا أحبابي، الراجل بياخد قرار ويعيش بيه طول عمره. فكروا قبل ما تتسرعوا. ويا أمهات اللي بتقولوا لأبنائكم طلقها، فكروا، هل البنت دي عملت حاجة فعلا ولا انتوا ما حبيتوهاش بس؟ ولو هي عملت غلط ساعدوها تتعدل، ما تكسروهاش وتكسروا ابنكم وراها. فكر معايا، هل تعرف حد طلق مراته بسبب أمه وندم؟ سيب لي كومنت واحكي لي. ولو القصة لمستك، لايك، اشتراك، جرس، وشيرها مع أي شاب ممكن يكون على وشك ياخد قرار يندم عليه طول عمره. أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله.